السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة مريم كيتشن. وصفة اليوم عبارة عن مملحات وهي شوسون أو رغايف بحشوة الخضار وشوية الكفتة بالعجينة السحرية. وصفة ديالها مختلفة شوية عن السابقة وتجي أروع. بقوا معايا باش تشوفوا المراحل والمقادير. بالنسبة لمقادير العجينة غادي نحتاجو واحد الياغورت، معلقة صغيرة ديال السكر، معلقة صغيرة ديال الملحة، معلقة صغيرة ديال البافو أو بذور الخشخاش، معلقة كبيرة ديال خميرة الخبز، 2 معالق ديال الزبدة على درجة حرارة الغرفة، 3 ربع كأس من الحليب دافئ، والدقيق حسب الخليط. في وعاء غادي نخلطوا الحليب مع السكر وخميرة الخبز وغادي نخليوهم يرتاحوا لمدة 10 دقائق. من بعد ما الخليط ديالنا ارتاح غادي نضيفوا عليه الياغورت الطبيعي بشكل اختياري، معلقة صغيرة ديال البافو، وغادي نضيفوا شويه طحين وغادي نخلطو مزيان. نضيفوا الملحه وغادي نضيفوا شويه بشويه الطحين. غنضيفوا كميه كافيه باش نحصلوا على عجينه متماسكه. نديرلكم مزيان، ضيفوا الطحين حتى تحصلوا على عجينه تكون هكذا. غطيو عليها وخليوها ترتاح لمده 30 دقيقه على الاقل. بالنسبه للحشوه غادي نحتاجوا 200 غرام ديال الكفته، واحد البصله كبيره، واحد الخيزو او الجزر كبير، واحد القرعه ولا كورجيت كبيره، شويه معدنوس مقطع على شكل صغير. توابل غنحتاجوا الملحه، الابزار والتحميره، 3 قطع من الفرماج تيب فاش كيري، واحد الفلفله حمراء وحده خضراء مقطعه على شكل صغير. غنسخنوا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون في مقله وغادي نبداو نشحروا البصله ديالنا. نخليوها تشحر مزيان تقريبا لمدة 5 دقائق، وغادي نضيفو الفلفلة. نخليو الخضر ديالنا طيب 2 دقيقات، وغادي نضيفو الخيزو المحكوك والقرعة الخضراء لا كورجيت محكوكة. نخلطو مزيان وغادي نخليوهم يطيبوا على راحتهم على نار هائلة لمدة 5 دقائق أو حتى يتخليهم الطياب. غادي نضيفو الكفتة، نخلطو مزيان. غنضيفو التوابل ونخلطو وحتى تكون الكفتة تقريبا طابت. غادي نضيفو معدنوس، نخلطو شوية وغادي نطفيو النار، نخليوها تبرد في جنب. من بعد ما خمرات العجينة ديالنا ودوبلات من الحجم ديالها غادي نضيفو الزبدة 2 معالق كبار على درجة حرارة الغرفة. نخلطو مزيان، دلكوها مزيان باش تدخل الزبدة. العجينة ديالنا دابا جاهزة. غنرشو مزيان الفرينة على البلان طرافاي وغادي نشكلو كويرات صغار. غنرشو مزيان البلان طرافاي وغادي ناخدو واحد الكويرات وغادي نسرحوها على البلان طرافاي. سرحوها مزيان، خصها تكون رقيقة لانها غتنفخ في الفران. وغادي ناخدو الطابع ديالنا، انا ديالي حجمه 10 سنتيم، وغادي نرسمو الاثر ديال الطابع. ما غاديش نقطعوها دابا. في وسط الاثر اللي رسمنا بالطابع غادي نوضعو الحشوه ديالنا. انا هنا استعملت معلقه كبيره ديال الحشوه وغادي نوضع عليها شرائح من الفرماج لا فاش كيري. ودابا غادي نغطي عليها بالجهه الثانيه، نورك عليها على الاجانب بالاصابع ديالي باش ما تفتحش في الطياب. وغادي ناخذ الطابع ديالي وغنقطع لو شوسون ديالي. غادي نوضعو في طاوات مشي للفران، عليها وضعت ورق سلفوريزي. نتابعوا بهذه الطريقه مع جميع لي شوسون ديالنا. وفي نفس الوقيته انا سخنت الفران مجهد مزيان على درجه حراره 200. دهنت لي شوسون ديالي بصفر البيض وزينتهم بالسمسم او جنجلان،
ودخلتهم للفران على درجة حرارة 200 لمدة 15 حتى 20 دقيقة. كما تشوفوا لي شوصون ديالنا تيجيو فنين ما شاء الله، رائعين على مائدة الافطار. بصحة وراحة. ما تنسوش تشاركوا معنا على القناة باش تشجعونا وتدعمونا للمزيد. شكرا على المشاهدة والسلام عليكم.